سلام. لا غوسيت تاع نهار اليوم entremets chocolat praliné noisette avec un glaçage miroir rose. يلا نبداو بلا جينواز. نطلعو 5 blancs d'œufs avec une pincée de sel. Bon, les ingrédients خليهولكم في la barre d'infos mais نقولهولكم هنا vite fait. كاين 5 jaunes d'œufs, 70 g de sucre, 70 g d'huile, 50 g de farine ou là 50 g mélange entre farine et cacao. كي يبدا يطلع لو بلون d'œuf نبداو نزيدو في لو sucre progressivement 70 g de sucre. Voilà, هنا طلع البلون d'œuf. نزيدو لي جون 5 جون d'œuf. L'huile 70 g. Et 50 g mélange entre farine et cacao. Voilà, نخلطو doucement من التحت للفوق باش ما نحبطوش لا ميرينغ. Voilà, نفروها في un plateau. On l'étale un peu. في لو فور à 180 degrés. شعلولها من التحت كي تحمر شويه من التحت ولا في لي كوتي زيدو شعلولها شويه من الفوق. ما تشدش بزاف في الوقت في الطياب. دوكا ندوزو البسكويت داكواز. عندنا 100 غرام بودر نوازيت ماشي بودر راكو تشوفوا في لا فيديو كيفاه مرحي موين. عندنا bon 20 غرام دو سكر 50 غرام دو سكر غلاس و 20 غرام دو فارين. هنا عندي 3 بلون دوف زدت لهم لي 20 غرام دو سكر ونطلعهم بالباتر ولا بالبيترون. Entre temps, on mélange la noisette, le sucre et le sucre glace, le sucre glace et la farine, pardon. Voilà. Noisette, sucre glace et farine. هذا البسكويت داكواز يجي بزاف بنين، جو الكونساي. ماشي لازم ديرو بنوازات، تقدروا ديروا بمكسرات واحد اخرين، تقدروا ديروا ميم بالكاوكاو باللوز كيما تحبوا. فوالا هاي طلعت لا ميرينغ. فروها لا ميرينغ كامل على هذاك لو ميلونج وخلطوا تو سامبلومون لا سباتول. لي نوازيت هنا محمصين داكوغ، يديروا هنا مكسرات في هذا البسكوي حمصوهم قبل ومن بعد رحوهم. فوالا فرغتها في بوشادوي باش تعاوني في الخدمه. ودرتها هكذا ديكور وديرون صغار على حساب المول اللي راني حابه نخدم به. تقدروا ديريها كبيره سا ديبون لا طارت. طيبوها 180 degrés pendant 10 minutes. فوالا هاي اللي كيفاه تكون لا كويسون ليجيرمون دوري. دوكا ندوزو كروستيون براليني، طبقه المقرمشه.
الوغ عندي هنايا 100 غرام de 100 غرام ولا 70 غرام à peu près noisettes concassées, 50 غرام feuilletine درت la marque Pat Pro, c'est la meilleure, ما تطراش après, قاعد bien croustillante, 2 cuillères à soupe une pâte à tartiner n'importe quelle marque, درت هنا Nutella, et 2 petites cuillères à café تاع praliné noisette. ودوك نزيد environ 70 غرام de chocolat au lait. Ça dépend عندكم ميزانكم. دوك نوريلكم كيفاه لا تيكستور لازم تكون. شوكولا كنت دوبتها من قبل. فوالا هذه هي لا تيكستور اللي لازم تحصلوا عليها. عندكم ميزانكم ماشي لازم سوا بالغرام. هنا لو بسكوي داكواز نقلبوه و on étale une couche من le croustillant praliné, une fine couche, ونحطوه شويه في كونجيلاتور يحكم روحو. دوكا اونتر طون نبداو لا موس او شوكولا بور اونترمي. عندنا الوغ 225 غرام دو لي، 45 غرام سكر، شوكولا 250 غرام، 45 غرام دو سكر قلتها، لا فاني و لا كريم ليكيد 300 غرام. نبداو بلا كريم انغلاز، نديرو الحليب و لي جون دوف فوق النار 2-3 minutes pas plus، ماشي ما تحكمش روحها بزاف avec le sucre et la vanille، ماشي تعقد كيما لا كريم باتيسير، جوست شويه 2-3 minutes نحيوها. فوالا دوكا شوفوا كيف حملت طرحها غير شويه. دوكا نزيدها بروغريسيفمون على الشوكولا فوندو 250 غرام اون 3-4 فوا هكذاك وانا نحرك. اونتر طون مليكا كنت طلعت 300 غرام تاع كريم ليكيد تكون بارده من الفريجيدار، طلعوها مليح. ودركا بون هنا درت ريسيبيون بلو غران باش يجيني بلو فاسيل. ناخذ شويه من لا كريم نخلطو من الفوق للتحت بالعقل. هنا راني مزربه لا فيديو بالعقل برك. فوالا من بعد نديرو الكونترير، الشوكولا في لا كريم ونخلطو بالعقل. هنا راني مزربه لا فيديو كيما قلت لكم، نتوما خلطو بالعقل. بون انا خيرت اليوم هاد لو مول، عندي اون كوموند حبت لا كليونت ان كور، دونك خدمت بهاد لو مول. فرغوا لا موس، شوفوا هنايا ليكيد بصح ما تخافوا ما والو. دوكا كي تقعد في كونجيلاتور تحكم روحها. ديروها هكذا في لو مول، نطلعوا شويه في لي كوتي. هنايا درت بون تكوبات لي زدت هذاك لو بسكوي جينواز قطعته فورم كور ودخلته شويه. وهنا راني نزيد اون فين كوش تاع لا موس وشوكولا. فوالا عبزو شويه باش يدخل هذاك لو بسكوي جينواز. ونزيدو دركا البسكوي داكواز مع الكروستيون. هنايا راهو حاكم روحو كان في كونجيلاتور، بون تكسر لي شويه مي سي با غراف، سي با غراف. دخلوه شويه عبزو ليجيرمون ونزيدو نغلقو بلا موس وشوكولا مي ماشي كاع، غير في لي كوتي، خلوه الوسطاني، خلو شويه في الوسط. فوالا دوكا نحطو في كونجيلاتور اون نوي كومبليت، اون نوي كومبليت. لو لوندومان هاديا شوفوا كيف راهو حاكم روحو، نقدر نديموليه فاسيلمون. لو غلاساج ميغوار نخلي لكم لو لين في لا بار دانفو باش ما تجيش لا فيديو بزاف طويله. فوالا نغلاسيو بالغلاساج ميغوار ا 30 دوغري 29 دوغري. تشوفوا هنايا في الترمومتر 29.9، دونك فوالا 29 30 دوغري. نبداو نغلاسيو.
غير تلحق 30 دوغري في الكلاصاج نخرجوا لونطرو ميم كونجيلاتور، ما نخرجوش من قبل ونخلوه باسكو يدوب ولازم يكون كونجلي. فوالا هذا هو الريزولتا. الريزولتا فينال ان شاء الله يكون عجبكم. بون جي في لي بتي كور تانيت مي ما صورتش كامل، درت لي بتي كور وزدتهم قدامهم وديكوريت بلي فلور ولا فاي دور. هذا ما كان. وفي الكوتي درت شويه شوكولا بلون غابي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. و بون ما نقدرش نقطع معاكم الكبيره باسكو سي اون كوموند، بصح هاي ليك صغيره كيف تجي لداخل يجي بزاف بنين. فريمون جو فو الكونساي تسيو. على